لا غاز من كاريش من دون غاز من قانا. حقل قانا، حقل كاريش. قانا مقابل كاريش. نوحد معادلة لا غاز من كاريش من دون غاز من قانا. قانا اليوم بالمخيلة، قانا فقط بالدراسات والمصحات الجيولوجية، ولكن قبل أن يتم الحفر وعمليات الاستكشاف واكتشاف قانا، ما في شيء اسمه قانا اليوم. الأمريكيين والإسرائيليين غير مهتمين يتفاوضوا على كاريش مع لبنان، لأنه بيعتبروا أنه خط لبنان هو الخط 23، حدود 23، باعترافنا بال2011، وإضافة باعتراف رئيس الجمهورية مؤخراً بشباط 2022. يجب منع العدو من القيام بهذا العمل الذي ينوي القيام به، يعني بدء عملية الاستخراج.